هاي هاو ار يو دوينج، معاكم ميس خلود. ولو بتتابعوني على الانستجرام ما تنسوش اللايك والكومنت والشير، ولو بتتابعوني على اليوتيوب ما تنسوش اللايك والكومنت والشير وسبسكرايب ومفعل الجرس. ويا جماعه في خاصيه انتساب في القناه، الانتساب غير الاشتراك. الانتساب بيبقى بمقابل مادي رمزي، ولكن بيكون دعم مادي للقناه، فاللي حابب يعمل كده اكيد ثانك يو لانه بيقدر المجهود، واللي مش حابب برضو اتس اوكي هتشوفوا الفيديوهات عادي. طيب، والفيديوهات اللي بتنزل بريمير على اليوتيوب برضو ممكن تعملوا خاصيه السوبر تشات دي، برضو بتبقى دعم مادي يعني للي حابب. طيب خلونا نتكلم النهارده على كلمه صغيره جدا. الكلمه دي او اكسبريشن يعني بيتقال كتير في الامريكان انجلش، وهو to jinx something. يعني ايه jinx something؟ jinx يا جماعه، عارفين لما بنقول ما يحسد المال لاصحابه؟ هي حاجه كده، اللي هو انا مش يعني to bring bad luck to something. يعني ابدا ان انا اتكلم على حاجه واشكر فيها كتير لدرجه ان انا احسدها غصب عني فتتنحس يجي لها باد لاك يعني. اوكي، زي ايه؟ زي ما اجي اقول يا انا بقالي مثلا فتره ما جاليش هدك، وبعدين ارجع اقول I don't wanna jinx it. انا مش عايزه مش عايزه انق يعني معنى اصح، علشان ما يروحش بقى انا قلت الحمد لله ان بقى لي فتره مش عارفه ايه، فابدا يجي لي بقى صداع. اوكي، حد مثلا الامتحان، انت قاعد في اللجنه وجالك الامتحان، والامتحان سهل جدا جدا وانت في نص الامتحان، ولحد دلوقتي الامتحان حلو جدا بالنسبه لك، فممكن مثلا بتقول the exam is very easy but I don't wanna jinx it. يعني انا مش عايز انق في الموضوع لا الاقي بقيه الامتحان بقى مقرف، فيعني ايه، خلي الامتحان ماشي كده حلو، بلاش اجيب له bad luck. هي بالظبط to bring bad luck to something. انت تتكلم عليها كتير وتقول واو الحاجه دي حلوه قوي فتجيب لها bad luck. اوكي، بالمصري بنقولها ينبر في الحاجه او ينق في الحاجه. اوكي، معرفش بقى باللغه العربيه الفصحى عشان الناس اللي مش من مصر، يعني يا ريت لو في حد مصري يفهموهم اللي انا الجمله دي اللي هو ينق على حاجه او ينبر في الحاجه دي بتبقى ايه باللغه العربيه. anyway، دي الاكسبريشن بتاعنا النهارده، بيستخدم كتير على فكره، يعني انا بسمعه كتير. لو حد فيكم بيسمع افلام مسلسلات whatever هتسمعوا الكلمه دي كتير. هحاول اسيب لكم الكلمه مكتوبه، اوكي، او هتلاقوها مكتوبه تحت، يعني يا اما مكتوبه على الفيديو يا اما لو ما عرفتش اعمل مونتاج فهتلاقوا الكلمه مكتوبه تحت في الديسكريبشن لليوتيوب وفي اول تعليق. اما بالنسبه للانستجرام فهتلاقوها مكتوبه تحت الفيديو jinx something. وبس كده، واشوفكم ان شاء الله على خير في الفيديو الجاي. باي باي.